جثمانها كان بيغني وبيتكلم في المشرحة، وروحها ساكنة شقتها لحد دلوقتي، تطلب الأسانسير كل يوم في ميعاد الجريمة. على الرغم من وفاة المطربة ذكرى عدى عليها أكتر من 20 سنة. النهاردة هنحكي لكم تفاصيل مرعبة في وفاتها هتسمعوها لأول مرة، على الرغم من ملامحها الهادية وصوتها العذب وتصرفاتها المحسوبة بالملي اللي كانت تخليك أول ما تشوف ذكرى عايشة حياة سعيدة. لكن الحقيقة عكس كده خالص. ذكرى كانت بتتعرض لضغوط وابتزازات من أهلها خاصة بعد شهرتها، والضغط عليها والاستفادة المادية مش أكتر، وده اللي خلاها تفكر في الجواز من رجل الأعمال أيمن السويدي. أول ما عرض عليها الجواز وافقت، كانت شايفاه فارس أحلامها، وقالت إنه الأشياء اللي هيخلصها من الضغط اللي عليها. إنما بالنسبة لأيمن كان شايفها غير أي ست تانية خالص، إنما هو اتجوز 4 مرات من قبلها، وعلى الرغم من كده كانت هي الوحيدة اللي مش عاوزة منه حاجة غير انهم يعيشوا حياة سعيدة. بالعكس جوازاته السابقة كانوا بيشرطوا عليه يدفع 1,000,000 جنيه، ما عدا هي ما عملتش كده، وحياتها فضلت سعيدة ومثالية بفترة طويلة قوي، سفرات وحفلات وشهرة وحياة زوجية سعيدة، لحد لما حست ان هي ناقصها حاجة اللي هي الخلفة، وبدأت تمشي في طريق التحاليل والدكاترة علشان ان تتأكد ان هي كويس. ولما اتأكدت من ده جريت على ايمن على طول، لكن خد الموضوع باستهزاء ورفض تماما. وجه اليوم المشؤوم يوم 28 نوفمبر سنة 2003، كانوا في سهرة مع بعض وراجعين هو وذكرى ومدير اعماله ومراته، وصوتهم وخناقهم جايب لآخر الدنيا بسبب توتر علاقتهم بسبب موضوع الخلف. واكتشفت ان هو ما بيخلفش، وذكرى طلبت الطلاق، ووصل عمارتهم في الزمالك وطلعوا شقتهم رقم 112. الخلاف اشتد ما بينهم، وايمن جاب الرشاش كان موجود في الشقة وفضل يهدد في ذكرى انه هيموتها لو ما سكتتش، وللأسف رصاصة طايشة جت في رقبتها، ومع صرخات مدير أعماله ومراته قتلهم هم كمان. كمل ضرب في جثة ذكرى لحد ما وصل 21 طلقة، ودخل البلكونة في هدوء الفجر، شرب كوباية شاي وطلع شرب سجارة قدام الجثث، وبعد لما خلص انتحر بمسدسه علشان مفيش فايدة ومفيش مفر من إعدامه وموته. منهاش كل حاجة علشان لحد وقتنا كل يوم الأسانسير بيطلع لوحده في ميعاد الجريمة، والأنوار بتشتغل، وفي صرخات واضحة ومسموعة كويس أوي تخرج من الشقة. مش بس كده، ده يوم تشريح جثمان ذكرى عمال المشرحة أكدوا إن سامعين صوتها وهي بتغني في ودانهم وبتتكلم كمان كأنها لسه ما ماتتش. كتير قالوا إن الكلام ده كله خرافات، لكن خبراء الطبيعة والطاقة أكدوا إن روح ذكرى لسه موجودة وهتفضل موجودة لأنها اتغدر بيها. تفتكروا اللي حصل في المشرحة واللي حصل في الشقة ده مجرد تغيرات وتخيلات، ولا هي فعلا روحها لسه موجودة؟ هي عايزة توصل رسالة؟ شاركونا الرأي.